راه الحاجه اللي واعره ملي كتحل عند واحد الانسان وكتلقاه شاد ولدك ولا بنتك، كيفاش غادي دير وكتقيل على نفسك؟ صافي صافي مابقاش تخافي، صافي بغا يدير مكتا واحد، بغا يدير مكتا واحد، صافي تخافيش بنيتي تخافيش، عيناه لله، هاد العواشر عيناه لله، هاد العواشر عيناه لله، الله ياخذ به الحق. رانا مأزم، واش كي غدير لي غتشوف بنتك شادها راجل كيغتصب فيها، كي غدير راه واش جيراني مرت انا، واش هادي دابا 3 ايام ولا 4 ايام انا ما كلتش، ماشي غنبكي، رانا بكيت قدام الجدارميه قدام الشافات، جاو شي يقيدوا في القرار وبكيت، قالوا لي علاش تبكي؟ قلت لها السيد راه حقرني تدبنيت وحقرني. السلام عليكم. عليكم السلام سيدي. شريف، عاودنا نشوف وقع لك بالضبط، اش وقع لبنتك بالضبط؟ نهار الربعة مع العصر كنت بارك انا وياه تحت واحد الكرمه، باركه الدريه حدايا، ود العصر دخلت نصلي، خرجت ما لقيتهاش، عيطت 2 عيطات، تمليت غادي نمشى مع الطريق، كاينه واحد الدار قدامنا بانيها مولاها وباقي ما ساكنش فيها، في القنت ديالها كتظهر لي الدريه لابسه كسوه حمراء كيظهر لي الدار ديالها، رجعت مشيت معقر الحيط، يعني واحد تقريبا 2 متر ولا 2 متر ونص، باش قربت ليهم تلفتت الدريه شافت فيا بحال هكا، ملي تلفتت الدريه شافت فيا بحال ما طلع عليا هو كله، ملي طلع عليا هرب. الدار عندها قليلة عرض ولكن عندها الطول، ملي تبعته بقليلة عرض سبقني وانا في الطول شديته، قلت لي راه غندي على الجدرميه غادا تقول كل شيء، رجع عدي لهذا المكان كيعاورط بيا ويبوس لي في رجليا وكيقول لي ما تشوفونيش رانا عندي ولادي وتشوفوني مع نسابي. قلت له ملي ما غنشوفكش انا هاد الدريه تضيع، تا هاد الدريه تكرس على محشومات لك، وبغيت نضربه وترددت، قلت انا خلي المخزن يدير المجرى ديالو. شنو البنيه شحال عندها من عام؟ واحد 15 عام تقريبا 15 عام. واش اول مره كيمارس عليها؟ ما عمري شفتها، اول مره كنشوفها، ولكن الجدرميه راهم عارفين شحال من مره دار ليها، يعني الجدرميه ملي داروا لي البحث هما اللي كيقوموا بالدور ديالهم، حنا كنثيقوا في القضاء، بان ما يضيعش لنا هاد الدريه، حنا تايقن في المخزن ديالنا وتايقن في كل شيء، عشان مالك هاد الدريه ما تضيعش، ما عندهاش باش تدافع على نفسها، ما كدويش ومختليه عقليا، واستغللها وراجل عنده 65 عام ولا 66 عام، عيب وحشومه عار، ومازال كيجيو كيقول لك ندازلوا لينا باش نخفوا عليه ولا غاش غنديروا ليه، حنا ما مندازلنش، حنا الدريه راها بنت المخزن وبنت الوكيل وبنت الرأي العام كله، راه ما بقاتش بنتي، الدريه راه ضيعه، راه دابا النيت ما كتبغيش تخرج من المحل، كتبكي لينا، يعني الدريه تأزمت، وليتي عدوي معاها تقول لك طيح تبكي، ولات خايفه منه، قالت لك ما ربنا يخرج من الحبس، يعني كتقول له واش ما غيخرج، كنقولوا لها لا ما تخافيش راه ما غيخرجش، الدريه كتخاف على الله شنو كان كيدير، حشومه وعيب، راه عار، حنا كنتيقوا في المخزن، كنتيقوا في الناس عشان مالك عندنا كل شيء موجود، واني بحال ملي تعدى عليا هذا السيد وحشيه، تعديه وحشيه، هذا وحش تعدى على دريه قاصر وما كدويش، راه حيوان، هذا حاشاكم، راه وحش، اللهم ان هذا منكر، في البحث ديالو مع رجال الدار، واش ما تعرفش بانه كيقرب لديبه ولا اول مره؟ حنا ما عرفتش، انا في البحث قالوا لي راه كار، رجال الدار قاموا بالدور ديالهم، قال لي هذا السيد راه كار، ولكن انا ما تدخلتش فيهم شحال من مره ولا شحال دار ليها ولا امتى ولا ما تدخلتش، انا حد ديالي ملي حصلته ومشيت درت ليه سفارتيكا وجدتها لابريكاد الجدرميه، قاموا بالدور ديالهم، هزوا الجدرميه الدريه ودوها الطب الشرعي في الدار البيضاء وعينوها بينما الدريه راه مخسرها هذا السيد، ما صافي هذا الشيء اللي كنعرف انا، هذا السيد هذا الدريه راه ضيعها هذا السيد، اللهم ان هذا منكر. عينك فيهم الدموع باغي تبكي علاش؟ رانا مأزم، واش كي غدير لي غتشوف بنتك شادها راجل كيغتصب فيها، كي غدير راه واش جيراني مرت انا، واش هادي دابا 3 ايام ولا 4 ايام انا ما كلتش، ماشي غنبكي، رانا بكيت قدام الجدرميه قدام الشافات، جاو شي يقيدوا في القرار وبكيت، قالوا لي علاش تبكي؟ قلت لها السيد راه حقرني تدبنيت وحقرني، ماشي عيب وحشومه، علاش
دريه ما عندهاش باش تدافع على راسها، ما عندهاش باش تدافع على راسها وتتصل من حشومه وما عارفاش راسها واش كتبوسك ولا اش كدير، هي كاع معاقه ما عارفاش، هي كتلعب عند ما عارفه لا حب ولا حتى شي حاجه، وتكرفص على الدريه حشومه. حنا ديناها للمخزن هو يدير فيه ما بغا حشومه. حنا انا كون كنت انا بنفسي خصني نتعدم انا في هاد السن حشومه، عيب. راه مأزمنا ماشي راه أزمنا وأزم والديها وأزم كل شيء. رانا راه جدها ومربيها من 4 أشهر وتكرس كاع على الدريه. علاش انا متكرس على الدريات وكاين دريات؟ علاش هاد الدريه اللي ما شافوها دراري صغار؟ علاش؟ ياك هي ما كتعرفش علاش تجي انت بالضبط؟ استغللتيها ولد حرام تكرفس عليها. انا راه أزمني، ما راه فيها السكر حناها، راه فيها السكر ولات كي العود. خرجي على المجتمع ديالي يموت المرأة تبقى تخمم تموت ليا. علاش يأزمني انا ويدير ليا هكا؟ والناس كلهم ولاو كيهضروا عليا وما كيهمنيش انا الهضره ديالنا، كتهمني بنتي اللي اغتصبها وتكرفس عليا اللي كيهمني انا. واش جاركم ولا؟ وراه جاري، راه شي 3 ديور ولا 4 ما بيني وبينه، راه جاري. ورانا كنت خدام معاه، خدمت معاه ازيد من 34 سنه ولا 40 سنه ولا المهم من 73 وانا خدام معاه حتى 2014 ولا 2015 خرج هو لانتريت، و2019 خرجت انا. راه ماشي شي حاجه، راه حاجه قبحه. كي غدير تمدايز عليا وتشوفني وتضحك معايا وجاري وتاكل معايا الخبز والخدمه وجونتي ودرتيها للخدمه. علاش؟ واش انت دابا شهر حيوان حاشاكم وشنو هو؟ علاش اش غيتخصم؟ والدريه ها هي عاين، الدريه هي تقول لك بنفسها، راه كيما قالت للرجال دارك تقول لكم انتوما، قالت القويله للناس تقول لكم الدريه بنفسها. اشنو دير هاد السيد؟ مال هاد الدريه ملي اختل لي عقليا ما قصدت واحد اخر. سيروا عندها وصوروها وتعاود تقول لكم هي اشنو دير ليها. اوكي راك حصلتيه انت الشيء. انا حصلته بعيني وشفتو بعيني. ماشي حشومه، عيب. الله يدير شي تاودير. لا اله الا الله، ما ان هذا منكر.